خلطة العطار فيها كل الأسرار. التركيبة الكيميائية كلها طبيعية. وصفة خالتي مفيش أحسن من الحاجة البيتي. أنا شعري حلو أكتر، أنا شعري بقى أقوى. فيها كل الأسرار. أنا شعري بقى أقوى. تاتش من غير فتي وهاتش وناتش، شعرك مش محتاج غير تاتش. اللي يقولك عندي وعندي تقولي له تاتش magic touch، واللي يقولك ده انا الهندي تقولي له تاتش magic touch، واللي يزن عليكي تقولي له ما تكترش وما تكررش. no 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 touch، no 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 touch. واللي بتعجن واللي بتخلط وتيجي تقولك ده ما حصلش، اديها تاتش magic touch. انا في شعري ما بهزرش وما بجربش، ده magic touch. زيوت طبيعية، نتيجة حقيقية، قوة ولمعان 100%، ده magic touch. ايفا magic touch، التاتش اللي شعرك محتاجه.